لاباس عليكم؟ صحيحه، مزيان، كلشي بخير. كنتمنى تكونوا مزيانين. رجعت لكم فيديو جديد، واخا غبرت بزاف، شي عام واقيلا ما درت شي vlog ولا شي حاجه. المهم رجعت لكم فيديو جديد هنا في المغرب. الصراحة جيت واحد البلاصة واعرة واعرة بزاف وبغيت نبارطاجيها معكم. وهذا اش نقول لكم، هذا الفيديو هذا ان شاء الله غيكون غير départ ان شاء الله، حيت جايين فيديوهات اخرين، وان شاء الله غادي نحاول نبقى ندير كل سيمانه ندير فيديو، وكنتمنى ان شاء الله هادشي يعجبكم. وراني انا دابا حاليا في واحد البلاصة اللي شنقول لكم الخيال العلمي، شي حاجة واعرة بزاف ما كنتش عارفها. المهم انا جيت للشاون، ومن الشاون كنا غادي شادين طريق الواد لاو، ودزنا على واحد البلاصة اش نقول لكم واعرة بزاف، top، يجيب لك الله راك انت في شي جزيرة ولا شي بلاصة. المهم انا غادي ندور الكاميرا باش تعرفوا هاد البلاصة دي فين جات، شي حاجة زوينة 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 بزاف. Allez، شوفوا الجبال، هاد الماء هذا بارد ونقي وزوين، صافي صافي بزاف. المهم هاد البلاصة هادي راه عائلية بزاف، والاغلبيه تيكونوا غير العائلة جايبين ولادهم وتيكريو. بلاتي ندور الكاميرا، ما كتشوفوا هنايا كاين بحال الخيام هنايا باينين لهم كيتكراو ديال الناس ديال العائلة. الصراحة كيجيبوا وليداتهم، يجيبوا الماكلة ديالهم، يجيبوا داكشي فين يطيبوا، كيدوزوا دوز النهار ديالك هنا زوين. شوف هذا المنظر هذا واعر بزاف. هنايا جا معايا السعد هدايا، ولد الخالة وولد عمي جوج معايا، مشينا بغينا نكريو، حيت جاو معنا حتى العائلة ديالنا هنايا وبغينا نكريو شي بلاصة فين غادي نسطالاو. المهم ها هو مشى كيختار، حيت ما مشى غير عومان من هنايا، ما قدرناش نقطعوا من هنا، غادي نعاودوا نرجعوا باش نجيبوا الحوايج. قال اللهم نختصر من هنايا ودخل من هنايا عومان باش يوصل دغيا ليه. المهم شي حاجة واعرة واعرة اخوتي، انا نصور لكم. شوف شوف تبارك الله. الساعة لقى لينا واحد البليصه، راهي تماك غادي يلا قطع دابا عاوتاني، قطع الواد، ها هو جاي فازك. خويا السعد مرحبا بك اخاي، مرحبا بينا عندك اخاي. عارفينك راك ولد خالتي. عارفين déjà ليه واحد الفيديو. العائلة. شنو لقيتي تماك اخويا؟ اخويا نجيبوا العائلة دابا ونعمروا لهم واحد بريريده شاي، ها انت الله ما يدار هنايا، داك الشيء نقي هنايا. داك الشيء نقي هنايا، تلقى فلي والنعناع. شوف النعناع هذا البلدي واقيلا واش يديروا ليه. مخينزه مخينزه اش بغيت؟ مخينزه. والله الا واحد النهار سافرت اخاي محمد وحق الرب، مشيت عند الناس ويضربني السخانه، خرجت نقلب على مخينزه في الزنقة. ياك النايضه باش ندير الراس. هي راه مخينزه راه كتنفع اصاحبي. والله. ويلا نمشيو، راه ما كيتسناو فينا. يلا حنا دايرين دابا واحد ال programme اللي زوين زوين بزاف، وحنا دابا كاينين في الشاون. تانستالينا في الشاون دابا، كنجلسوا في الشاون وكنديروا كل نهار destination جديدة. البارح مشينا لواد لاو شفنا كيف داير زويون، واليوم عاوتاني جينا لواد افرط. واد افرط، وغدا ان شاء الله نشوفوا ديك الساعة شي بلاصة اخرى ان شاء الله. ديك الساعة غادي نبروغرامي الجبهة شي بلاصة اخرى، ولا قولوا لنا في les commentaires، قولوا لنا شي بلايص يكونوا مزيانين قريبين للشفشاون، يكونوا 50 كيلومتر. المهم غادي نهزو داكشي اللي غادي نهزو دابا ان شاء الله، وغادي نمشيو ديك البلاصة راه هي. المهم نهزو حويجات، نهزو داكشي الماكلة اللي جبناه وداكشي، وان شاء الله غادي نشدو الطريق. سيروا مني. سلطان اجي من هنا، اجي اجي ارمانو ريحانة كويدا. اخويا هاد الطريق شي شوية باقا طويلة، فيها شي شوية تماره، ولكن ماشي مشكل نصبروا. ريحانة شوفي ليها كاينه اكوا زوينة، هاي البلاصة هادي زوينة ديال السادة. اخويا وييه ريحانة فين غنمشيو؟ فين هي بلايا؟ ها هي هنايا مازال بلايا. فين غاديين ريحانة؟ فين غادا؟ Dónde vas؟ سلطان. ايه عندي الدراري كيحماقوا على الماء، شي حاجة سميتها الماء كيموتوا عليها. سلطان فين غنمشيو؟ وكتعرف تعوم؟ ها؟ سهيلة ريني معاك. هاي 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 يا مولاي سلطان، خاصك تدق عليك الدقة المراكشيه انت بعدا. ويلي. هادشي كلشي عاطيه ليه. كويس السلام. سلام، وانت دابا راه داي. جيتي بحال باني بعدا. عامل عليك الدليل بانك معدي عليا، شوف ها. وانتي تعطيني انا وانتي مخلي لي الدراري. خاطر الدراري راهم مساكن ماشيين هما براسهم هازين. والله انا بلاصة واعرة. فنة فنة. واعرة بزاف. كاع ما كنا عارفين هاد بزاف. البلاصه، دزنا منها بصدفه، لقينا الطوموبيلات مبلاصيين وحنا ندخلوا، صافي بان الماء كيجري والدنيا هنا مزيونه والناس كاينه بحال الخيام ولا شنو كتقول؟ خيام. براكه. والله الا راه كما قلت لكم البارح كنا غير دايزين من هنايا تبان بادين هاد البلاصة هادي، قلنا الغد نرجعوا ليها وحنا رجعنا ليها. اللي ما يقدرش يمشي الاقشور، اللي عنده الدراري صغار ومعذب. ها شوف منها، شوف منها. البلاصة كتشبه الاقشور بزاف. يجي لهنا. اجي ريحانة سلطان. بابي. ارينا اجي نهز هادو، اجي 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 اجي. سلطان شنو بغيتي؟ واخا حنا نمشيو. فوق الجبل ماشي شكون. خوت المهم حنا جينا هاد البلاصة هادي، كاينين هاد البلاصة هادي زويونه، حطينا فيها المسائل ديالنا، الطويجين، البوطه، المهم داك ال matériel باقي هنايا. المؤونة. المؤونه، خبز، خالتي ملكه هي هنايا. ها هي. مشاركة معنا في الرحله، تحياتي ليها. دخلوا دخلوا دخلوا. شي كلمة خالتي، شي كلمة. بلا ملكه والو، الشاون بلا ملكه والو. جيو لهاد المنطقة واعرة، شفشاون جيو ليها، واعرة واعرة. فيها ما يتشاف. بحيرات والله فيها ما يتشاف، فيها مناظر، فيها اش غنقول لك، الطبيعة فيها كل شيء كل شيء زوين. والله الا عجباتني انايا. هذه البلاصة خالتي الوحيدة اللي كتلقى فيها النعناع، تلقى فيها فليوم، كرموس، يلا اللي بغيتو كاين بلا ما تشري. يلا. كلشي كاين اللي بغيتو 5 5. تحياتي عاوتاني الوالدة هي معنا حتى هي. كيف هذا شي كلمة الوالدة. دايرين لاباس عليكم، الصحة مزيان، صحتكم مزيانه. وحنا ثاني بدلنا المنظر، من البارح مشينا سميتو حنا الواد لاو، واليوم رحنا بدلنا المنظر عاوتاني. الطبيعة زوينة، كلشي زوين الحمد لله، التقار. عجبك الحال بعدا؟ الناس محترمين، كاين الثقة بزاف، ويجي ليها خلا اللي العائلة. عائلة، عائلة صراحة. وشكرا والله يعاونكم والله يسعدكم. وما تنساوش تشاركوا معنا ودعمونا. شاركوا معنا. ايوا هكاك. تفرجوا فينا ودعمونا، دعمونا باش نمشيو حنا، باش حنا نعطيوكم ان شاء الله. خوتي حنا رجعنا لكم، عمرنا اتاي. الله يعطيك الصحة الوالدة. وخالتي جابت لنا الكرموس، راه هنا موجود الخير الصراحة. تبارك الله ديكور كي داير، ها ديكور واعر اصاحبي، كتبان بانورامي من هنا. دابا نشدو شي plan ديال خاصني نبني شي دار غير. Hola, ven aquí. Sal del agua. Mira, mira, pelota. Ole. لوح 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 لوحة. هاي ها. رمي رمي. هانتوما الخوت كيكة بنعناع ديال هنا شكلينا. عرفتي واحد الكيكه مع هذا المنظر هذا يا سلام، الكانه كتفتح لك والله. وكتشبع واخا كتشربها اتاي، شوف عاد، وكتشبع واخا تشربها اتاي. يا سلام. المهم اخوت ملي يجي الطاجين نعاود نصور لكم نوريكم كيفاش خرج الطاجين ان شاء الله. شنو درتي لنا في الطاجين؟ الطاجين درت لكم، درت فيه بطاطا، بطاطا، الزيتون، اللحم، الدجاج، المهم داك الشيء. والعطريه سيموني صوبو. عطرتو بعدا. اللي صب طاجين. هذا اللي نصب طاجين. درت الخيزور تاعي. نصب عليه. هذا اللي نصب على الطاجين. باش عرف ليه. حنا اللي هزينا طاجين ونصبوه هنا هزينا. انا صبت عليه ولا كيفاش؟ او شنو؟ انا اللي نصبت. وشنو المشكلة؟ جبنا معنا بوطه من الدار، وصلنا هنا لقيناها خايبة. واش يقلبوا العيالات عندنا يقلبوهم ما يقلبوهاش، باش تعرف. راه مول الطاجين تا خصو يعرف. هذا باش ان شاء الله ملي يطيب الطاجين ديك الساعة غادي نوري لكم الخوت كلشي كيف جا. واش نطيبوا ليه الشمع دابا صافي. وكاين راه الطاجين واعر. طاجين منصوب عليه. منصوب عليه. ايوا ان شاء الله يلا نتلاقاوكم ان شاء الله ملي يطيب الطاجين ديال النصابه. عارف شي واحد كيغطس راسو ريحانة تاع اللباس. نشوف نشوف. عليكم السلام. ما طلوش. كلها كاينه هنا. هذه بخين زادي. تبارك الله. انا ضاربه على في الشقيمه. هذا هو الدواء. هذه هي الدواء، طحن مع الليمون وشربها. يا سلام. نعم. يلا خالتي يلا خالتي شوف غتسير راس. يلا الوالدة يلا. خالتي غتسير راس خالتي. لا لا ما كاينش الويل باقي. والو الدراري ما بغاش يخرجوا من البحر والو، من الماء مرة، والماء بارد والجو برد دابا. ويلي ويلي ويلي. كتغرب الشمس تما. 5 ايام. ايوا مليحة زويته. شنو غادي نشوفوا؟ هذا باش شوفوا الطاجين ديالنا راه غادي يطيب. شوف الطاجين يلا. انا قال لك ناصبو سيمو. نصب عليه السيمو ماشي ناصب عليه. ناصب علينا. والله حنا غادي نشوفوا الطاجين. الطاجين ها هو الطاجين. السلام عليكم. الله يحفظك. الله يحفظك ورينا خير طويل. الله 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 الله. الله يحفظك. الله يحفظك. انت اللي حدا شي الطاجين قول لي. ناض. كان مشى والله. سير الله يسهل عليك. انا جيت واحد شوية ديال الماء زرتو عليه. الله يرحم والديك. انا صافي بارك بارك. مونا هي باقي ما طابت وقيلا الطاطا. ضربة البرد صافي بارك الله. صافي خفي عليه دابا. جيب لهم شي صينية، جيب لهم شي صينية. يا شي دابا. جيب لهم الصينية عبد. داري عندي هاد البنت هادي ما كتبغيش تخرج، دابا تحطت الماكلة تحط كلشي، هادي ما بغاش تخرج من الماء. يلا vámonos. يلا Vamos a comer rápido y volvemos otra vez. Yalla, vimos. Olé! كي جاكم الطاجين ديالي؟ راه انا اللي الله يعطيك الصحة. انا اللي صاوبته الوالدة. الله يعطيك السيم والصحة. الله يعطيك الصحة الوالدة، الله يحفظك. كي جيتك ياك؟ كاين. واعر. كي جيتك المرأة؟ واعر. خالتي كي جاك الطاجين ديالي؟ طاجين طاجين معجن. ياك؟ طاجين. منصوب عليه غالبا. هاري حنا كذا. Quiero chocolate. تي باغا الشوكولاتي. اما ما كشتك اما ما كشتك سيري سنتاتي يلا. هذا شوكولاتة. تا الشوكولات. Non, vamos comer primero. يلا الخبز بالصحة والراحة. الخبز هو. كلشي موجود، مناضل الخبز كلشي. يلا الخوت نرجع لكم من بعد ان شاء الله. يلا بسلامة. لاباس. سعد سعد حك طاجين مزيان. السي محمد هو اللي يصرف البطيخ. كي جاكم الطاجين مزيان ياك؟ طاجين سالا كلينا سالا راه مشى سعد يغسلو في وسط الواد. تنديرو شربنا المناضه بقى لنا ال dessert. حنا السي محمد تيقطع في ال dessert. ها. باينة في هذه مليحة. واعر البطيخه واعر. لا ركينا منا هادي. ها؟ جبنا هادي. كيفاش جبتوها؟ جبناها معانا ملي جينا. باللي الاخرى كانت عيانه هذه. وحده صدقت عيانه وحده لا. هذه باينة فيها مليح. هذه مليحة باينة. نتوما بسم الله. الوقار ديالنا الخبار شوشن. سعد مخرج طاجين. الطاجين ولا هذه واعرة. سنتي. بلا امنية. الله يعطيك الصحة. حيت لي كاع الحراق. الله يعطيك. كاين شي معان، كاين شي تصوير. واه. سعد تيمشي تيقطع في البطيخ. خوت المهم صافي وصلت للنهاية، دابا غادي نرجعوا بحالنا. قبيلة رجعنا من الطريق هذه، دخلنا من هنايا جاتنا معذبة بزاف.